السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم. جبت لكم معايا اليوم قلب اللوز الشامية. احنا ناس الغرب نقولوا لها الشامية، كاين اللي يقول لها الهريسة. بعض المناطق في الجزائر يقولها هريسة، وكاين اللي يقولها قلب اللوز، وهي اسمها قلب اللوز. نبداو بسم الله. عندي هنا كيلو تاع سميد يكون خاشن، النوعية تاع السميد تكون خاشن. نزيدو له 750 غرام سكر. هذه الوصفة الأصلية والاقتصادية، ما فيها حتى حاجة. قلنا كيلو سميد خشن زائد 750 غرام سكر. عندي 50 غرام تاع ماء الزهر، وهي 750 سكر. ندخلو مليح هداك السكر مع السميد، شغل نحبكوهم بيدينا باش هداك السميد تاعنا يولي لنا حلو، يدي هداك الذوق تاع السكر. هنا نزيدو له 50 غرام تاع ماء الزهر. هنا ليلة قبل، أنا وجدتها في الليل والغدوة من داك عادك طيبتها. هنا نسي ندخل كاع داك الماء الزهر، ندخلها مليح في داك السميد والسكر. هاولا الخليط تاعي. هنا نغطيه ونخليه حتى الغدوة من داك عادك نخدمها. هي من الأحسن تخليها شحال من ساعة. إلا كنتي مقلقة تخدميها مثال الصباح وحشية طيبيها، وما تتقدمش في نفس اليوم. إلا كان تخليها تبات أحسن، زعما تقعد لك. هذه الطلبية درتها اون كوموند، باسكو في بلي النهار الأول تاع رمضان كانت عند مولاتها، أنا خدمتها لها ليلة قبل. ونروح نوجدو الشربات تاعنا. أنا كلشي وجدته ليلة قبل باش الغدوة من داك الشربات تاعي تكون باردة في خاطرها. هنا درت لتر تاع ماء، درت يوترو تاع ماء و400 غرام تاع سكر. نخلطوهم مليح ونديروهم على النار. هنا عندي 50 غرام تاع ماء الزهر. كلي بزاف تبغي بالغرام، لو كان نقول لها ربع، نقولوا ربع كاس، ما تعرفش شحال كل وحده والكاس تاعها. هنا عندك 50 غرام تاع ماء الزهر. كي الشربات تاعنا تغلي مدة 10 دقائق، راني نقول لك كي تبدا تغلي حسبي لها 10 دقائق، موراها زيدي لها هذاك الماء الزهر. خليها كي تعاود وندير لها لي طرونش تاع الليمون. حسبي لها كي تبدا تغلي، زيدي حسبي لها 5 دقائق وطفي عليه، ما تخليهاش كتر من هذا الوقت. هنا غطيتها وخليتهم بجيه حتى الغدوة من داك عادك خدمت الشامية تاعي. هنا الغدوة حليت كاع هذاك السميد اللي تشرب لي كاع داك المزهر. شوفوا يقعد لكم شغل مكور هكا حبيبات، حلوه مليح، ما تخلوش هذاك يسيو كاع، تحلوه مليح. هذه الطريقة مهمة جدا. هنا قلب اللوز تاعنا كيما نقولوا احنا الشامية تاعنا ما فيها حتى إضافة. نعطيكم ملاحظة خواتاتي، خطير جدا الشي اللي راكم ديروه. بزاف في الوصفات دخلوا الياغورت، دخلوا البن. دوك نقولكم الخطر اللي راكم فيه. هنا نروح نوجدوا الماء. عندي 145 غرام تاع ماء، درتها يعني كاس غير ربع تاع ماء. بهذا الكاس عبرته غير هو نفسه نعبر به. وهنا درت 65 غرام تاع زيت. يعني هذا السميد زدت له 145 غرام تاع ماء و65 غرام تاع زيت. 145 غرام هذاك الكاس، يعني كاس غير ربع. ولكن درتي 65 يعني ربع، زيدي من فوقه غير شويه قريب للنص. هنا نسيي ندخل كاع داك ندخلها مليح كما كتشوفي كي راني ندير. شغل ماشي نعجنها هكا، ندخل مليح هذاك السكر مع السميد مع تاع كاع المكونات. هنا شغل يتعلق
كي بدا الخليط تاعي يتعلك، هنا نكون وصلنا للقوام تاعنا اللي رانا باغينه. هنا شوفوا كي تشكلي كورية اون بول كيما هاك تحطيها ما تنحلش، صاي وصلنا للقوام تاعنا اللي رانا باغينه. هنا قلت لكم كاين اللي يديروا لها البن، كاين اللي يديروا لها ياغورت ناتوريل، نقول لكم خطير جدا على صحتكم. الياغورت والبن هما ديجا فيهم البكتيريا هذيك، كي تخلط مع الزيت ويتخلط مع السكر شدير دير مادة مسرطنة في جسم الإنسان، يعني دير عافانا الله، ربي يعافينا ويعافيكم إن شاء الله، مرض السرطان. تخيلي انتيا كل يوم ولا قاع شهر رمضان وانتي ديري في ديك الشامية بالياغورت وباللبن، غادي تقولي لي داروها بزاف لي شاف، شفناها في التلفزيون في مواقع التواصل الاجتماعي. شا غادي نقولكم للاسف ما على باليش اسكو على بالهم ويديروها اكسبري، ما على باليش هما اصلا بالك ما على بالهمش. هذه هي الوصفة الأصلية، ديريها وعينك مغمضين، اقتصادية جدا، وهذه هي الوصفة الأصلية اللي تنباع برا في المحلات واللي تشوفي تاكليها برا، هذه هي ما فيها والو. أنا هنا برك قسمت الخليط على زوج ودرتها بالحشو، درت شوية كاوكاو وشوية لوز، هي مولاتها بغاتها هكا، بغات شوية كاوكاو وشوية لوز. ديري هنايا الزيت، هنا معليش لا كترتي الزيت باش تمشي هنا البلا تاعي 30/40، هذا هو الكيلو تاع السميد يدير لك بلا تاع 30/40. فوالا الكاوكاو هذاك واللوز، خليط تاع الكاوكاو واللوز تنجمي ديريها نورمال ما فيها والو، هي بغات فيها برك شويه حشو، بصح انا دي فوا كيما درتها انا في داري نديرها نورمال كيما هكا سميد، نستفه مع هكا زيت ايوا صاي، ومن الفوق ندير لها شويه كاوكاو ولا لوز، هذاك الشيء اختياري، ديريها نورمال بلا حشو بلا والو. هنا كي تقعدي تمشي فيها معليش ديري لها الزيت ومشيها مليح. البلا تاعي تاني كدهنته بالزيت، ويعود الأصل تاع قلب اللوز لأن قلبها لوز، هي في الأصل تاعها القلب تاعها لوز، وبيان ترجقي لها من الفوق لوز. بصح نضربو كل واحد والمقدور تاعه. يعود الأصل تاعها للعثمانيين كي دخلوا الجزائر، نقولوا حنا كي كانوا هنا في الجزائر كانوا ياكلوها غير الملوك، ما كانوش ياكلوها عامة الناس، كان نقولوا حنا الطباخ تاعهم يطيبوها غير الملوك، من بعد عادك خرجت الوصفة ولا كاع الناس ياكلوها، يعني كانت حاجة عزيزة بزاف، شكون ياكلها هذيك الماكلة، نقولوا حنا هذه الشامية شكون ياكلها. وحتى لدروك كاين بزاف اللي ما يشحوش فيها، بصح كي تبعوا هاد المراحل هي حاجة ماشي مكلفة، مي عندها مراحل، هادوك المراحل هما اللي يخلوها تنجح لك وتجي كيما تاع المحلات. وان شاء الله تبعوا الطريقة تاعي. هنا من الفوق جبت اون كوبات قاع ليسيت قاع هذاك السطح من الفوق باش تجيني ليس، ونقطعها كيما نبغي. هنا درتهم لها شوية مربعات شوية صغار على حسب ما تحط وحده. هاد البلا يشد لك، تنجمي ديريه يشد لك حتى ل5 ايام ولا 6 ايام، تي وعلى حسب افراد العائله، نجمي كل يوم تحطي طرف ولا كل يوم تحطي زوج، كل وحده وكيفاش زعما السيستم تاع دارها، خير من تروحي تشريها نقولوا حنا تنقام لك بزاف. وهذه حاجه اقتصاديه ديريها، ماشي شرط ديريها بالحشو كما قلت لك. شوفوا شحال من طرف يجيك. هنايا عندي اللوز تاعي تاني كبيته ليله في الماء، كي تبيتيه في الماء ولا ديريه شحال من نقولوا حنا نص ساعه ولا ساعه قبل ما ديريه هنا في الشاميه، ما ينحرقلكش كي يطيب، يقعد اللون تاعه شباب، مالغري من الفوق تحمار هي، مي هو يقعد اللون تاعه يقعد اللون تاعه شباب، برك يحمر ما ينحرقش. هنا كي دخلتها الفرن خليتها طابت نص طياب، وعاود نقولوا حنا بالخدمي تاعي
هي باسكو علاه من قطعتها في الاول قطعتها غير من الفوق، ما وصلتش الخدمي من التحت كاع، بصح دروك لا ندخله مليح باش كي طيب لي ما ديرليش هذاك دي فوا تنتفخ في جهه، ما تخليهاش طيب غير كي هاك، لازم تقطعيها من باش تاني كي تشربيها توزع قاع داك الشربات الداخل. هنا شوفوا كي طابت لي من تحت وحسيت الحاشيه تاعها قاع حمارت، شعلت. كي نخرجوها من الفرن نسقوها بشربات تكون بارده. هنا الشربات تاعي يكون عندك لتر يوطرو تاع شربات، في الكيلو تاع السميد هذاك ديري يوطرو تاع شربات، تخليها تشرب براحتها. هنا خليتها 5 سوايع وهي شربت. هنا كنت غادي نعطيها لمولاتها ونسيت كاع باش نصورها لكم، وما نجمتش باش نقطع منها حتى نعاود نديرها ان شاء الله ونوريكم كي تخرج من داخل. جات بنينه بزاف وطريه. انا عاودت خدمت واحده ليا مي ما كاش عندي الوقت باش نصور، وصورت شحال من فيديو. المهم خواتاتي، انسان كي يدير حاجه يديرها صحيه ياكلها هو وليداته، ماشي شرط يشوف لي بيبليسيتي ولا نقولوا حنا، ماشي اي حاجه تروحي تجربيها وديريها. خطيكم من هذاك تاع البن وتاع الياغورت، ديروا هادي وردوا لي الخبر، كتبوا لي في لي كومونتير. هنا وصلنا لنهايه الفيديو تاعنا، ان شاء الله الفيديو كنا لاعجابكم وان شاء الله تجربوها، هذاك هو ليسونسيال عندي. الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعايه الله وحفظه.